Salam mon cher client ومرحبا بكم، j'espère كاع تكونوا bien وانتم تشوفوا في هذا ال live. Donc اليوم puisque قلت لكم باللي كل يوم راه يدخل جديد عندنا في جوي، كل يوم راه يكون nouvel arrivage، presque كل يوم. Donc اليوم تاني décidé ت ندير لكم live، mais اليوم راني في جوي يغمراسن محبوب الجماهير كيما مداري. Donc غادي نوريكم الصوالح الجدد اللي جبناهم في ال rayon enfants، garçons et fillettes. بالنسبة للناس اللي مازال بحرت لهم شي يشروا العيد ولا شي يعيدوا لهم ولا، donc تبعوا ال live، هذا ال live ليكم. غادي ان شاء الله اليوم تكملوا ال live وانتم مديسيدين شا غادي تشروا لهم العيد. نعاود نفكركم à peu près جوي يغمراسن وين جاي. Donc هذا هو جوي يغمراسن بالنسبة للناس اللي مازال ما على بالهمش ولا les clients تاعنا hors ولايه. Normalement تعرفوا كاع هذا الطريق، c'est le troisième périph en face المحكمة العسكريه، رانا في وهران. Donc غادي تلقونا directement مع الطريق. مرحبا بكم، وغدوه ان شاء الله الجمعة نحلو 3:30 نبلعو حتى ل9:30. غادي ندخلو ensemble تشوفوا معايا الصوالح. غادي نطلعو directement ال premier étage. نبدا لكم بال fillettes، قولوا لي تحت est-ce que نبدا لكم بال fillettes ولا garçons. Donc غادي تلقوا premier étage فيه ال enfants، garçons et fillettes. Donc غادي نبدا لكم. كاين ثاني عندنا nouvel arrivage صوالح femmes et tout، mais اليوم غادي ندير لكم غير enfants. d'ailleurs شوفوا هاد ال ensemble شحال شباب، دوك نوريهم لكم الفوقه بكاع les couleurs. نبدا لكم بالبنات، c'est bon la cliente تاعنا قالت لنا بدوني بالبنات. Donc غادي نبدا لكم بالصوالح fillettes كيما مداري. شوفوا les robes هادو شحال شابين، شوفوا جايين طوال فيهم في ال rose وال bleu. كاين ثاني كيما هكا، تبغوا لي جو واجدين مع les vestes ولا تبغوا لي جو هكا وحدهم هكا satinée. غادي نزيد نوريكم d'autres modèles. شوف كاين كيما هكا، كاين les modèles اللي فيهم من 2 ans ل 5 ans وكاين اللي فيهم اكثر. شوفوا هادو ثاني شحال شابين. كاين ثاني تبغوا ديروا لهم هكا مع les vestes خفاف، كاين في ال bleu في ال marron كاع les couleurs. كاين ثاني هاد le style، شوف فيه في ال bleu، فيه في ال vert هكا، وفيه في ال rose، وفيه ثاني في ال blanc. شوفوا شحال شابين. ورينا روب 6 سنين ولا jupe صباب، d'accord. Les robes 13 سنة ورينا، d'accord. كيما هادو les modèles يعني نوريكم فيهم من 8 سنين حتى ل 13 عام. شوف شحال شابين. كاين تاني كيما هكا، شوف غنسقملها غير ال manche منا باش تشوفوا. شوفوا شحال شابين. كاين تاني هكا les pantalons cargo، شوفوا شحال شابين في ال marron في ال rose في ال noir. بالنسبة لي قالت لي ورينا les صبابط، وانا نقول كيما هكا. كاين هادو les ballerines هادو جدد، كاين في الغوش في ال noir، كاين تاني هكا في ال vert. شوف كاين تاني هكا، وكاين les pointures صغار وكبار. شوف كاين واحد ال modèle vrai عجبني بزاف وجاي يجي شباب بزاف في اللبسه كيما هذا. شوف les vestes fourrure فتيهم عاودي يولي لهم. راه خاصك وقيله هاد les vestes fourrure. دقيقة نعاود نوريكم اليوم ال live vraiment غادي يعجبكم. سمحي لي، هادو راهم يديروا 169 الف. كاين فيهم في ال blanc وفي ال noir، ها و blanc cassé. شوفوا bon prix 169 الف. كاين ثاني كيما هكا، ها والو. وكاين هادو boléro vraiment شابين بزاف. شوفوا شحال شابين، جايين vraiment classe. Femmes ثاني راه عندنا nouvel arrivage، mais غادي نقول لكم اليوم ندير لكم غير enfants. كاين ثاني هاد les liquettes اللي بزاف حوسوا عليهم، هادو يديروا غير 199 الف. فيهم في البيج في ال blanc في ال marron في ال noir. وفيهم les tailles تاني راهم كاين disponibles. كاين تاني les pantalons جدد كيما هكا. ورينا عام، d'accord، دوك نوريلكم. قبل بغيت نوريلكم هاد les robes تاني اللي دخلونا جدد، ها تشوفوا. بغيت تاني نوريلكم وراهم هاد les robes. شوفوا شوفوا شحال شابين، شوفوا كي يجوا منا في اليدين، شوفوا لتحت كي شابين les robes blanches. Justement ما على باليش style تاعك كي داير، mais راني نوريلكم في les robes. Bon، هذه تاني جاية بيضاء، وكاين اللي يتبدلوا الاخر تاعها. هذا هنايا في بلاصة ال rose فيها jaune، حطها لكم هنا بلا ما. وكاين هذه تاني شابه بزاف وجاية classe، ديري لها معاها غير ballerines simples. شوف هذه جاية vraiment classe بزاف وتجي شابه بزاف في اللبسه. شوف شحال شابه. Donc هادو تاني فيهم les tailles disponibles. نزيد نوريكم d'autres modèles. راه كاين هادو اللي البارح وريتهم لكم. شوف des ensembles، non ماشي هادو، ماشي des ensembles، حنا رانا mariés les couleurs. راهم كاينين des pantalons beige، les liquettes و les blazers. كاين بزاف تاع les couleurs. كاين تاني هكا في ال bleu. Donc normalement صحاب 12، 14، 16 تلبسوا لهم هاد le style، بزاف راهم يحوسوا عليه. شوف شوفوا شحال شابين، و les tailles فيهم تاني كاينين. شوف justement غادي نزيد نوري لكم تاني les salopettes et tout. وراه كاين تاني les robes من 2 ans حتى ل 5 ans prix. كاين تاني هاد les vestes دخلونا جدد تاع باربي، فيهم بزاف تاع les couleurs، في ال marron، ال rose، ال noir، presque كاع les couleurs كاينين. وهادو هما les salopettes اللي قلت لكم عليهم جدد، جايين نشوفوا من تحت عراض boyfriend، وفيهم بزاف تاع les couleurs. كاين هكا اللي جايين en jean، وكاين في البيج، ها والو هكا في ال beige. Les tailles كاينين فيهم حتى ل 15 عام، من 7 سنين حتى ل 15 عام. وكاين هكا في ال vert. شوف شوفوا شحال شابين. كاين تاني هكا les liquettes، تبغوا تماريو وحدكم ب les liquettes. شوف في ال noir، في ال blanc هكا. كاين تاني هاد les ensembles اللي بغيت نوريهم لكم. شوفوا شحال شابين، 3 pièces. يجي هاد الشميز مع هاد le gilet و le pantalon. شوف شوفوا شحال شابين، وفيهم بزاف تاع les couleurs، وفيهم l'âge من الصغير حتى 9 سنين. كاين تاني les jupes، شوفوا ها والو les jupes كاين شحال من couleur. Les ensembles هكا واجدين تاني راهم كاينين. كاين هاد le style تاني جا دخلنا جديد، شوفوا شحال شباب، جاي trench sans manches. شوف في ال marron، في ال vert، في ال noir، presque كاع les couleurs. كاين cardigan blanc pour fille 18 mois، oui كاين. شوف كاين في ال marron، في ال vert، في البيج، في ال bleu nuit. كاين منا تاني les robes هكا تاع pour bébé. شوفوا شحال شابين، شوفوا les manches تاعهم شحال جايين شابين، في الروج، في ال bleu. كاين تاني هذا d'autres styles، شحال شابه، شابين بزاف. كاين تاني هاد le modèle جاي simple وشباب. Les ensembles تاع bébé شحال قلتي لي 10 mois، دوك نشوف لكم. كاين تاني هكا les ballerines، les pointures صغار. شوف في ال doré، في ال noir، وهادو اللي قلت لكم عليه. شوفوا كي تلبس هنايا يجي شباب بزاف هذا في الكراع. كاين تاني هكا في ال blanc. كاين بزاف les couleurs. اللي خاصها boléro bébé هاولو راهم كاينين. شوفوا بزاف شابين. كاين تاني هكا، شوفوا راه كاين بزاف les modèles. وكاين تاني les pantalons هكا في ال noir، في ال bleu. هادو كاع c'est pour bébé. و les tailles كاينين normalement من 2 ans حتى ل 5، 14 تلقاهم كاينين. كاين تاني هكا les robes، شوفوا هادو شحال شابين، هكا في الغوج في ال rose. نزيد نوريلكم لنا les articles bébé. دوختكم شوية tellement راه كاين بزاف جديد. كاين تاني هكا des ensembles garçons، شوف كاين هكا تاني يجي ال chemise، ال gilet، ال papillon، ال blazer والسروال. كاين تاني هكا، شوف شحال شابين. كاين تاني هكا هادو يجوا بالجيلي، شوفوا هادو تاني شحال شابين. كاين les baskets aussi تاع الجين، شوف كاين تاني هكا les ensembles هادو كاع. شوف نزيد نوريكم تاني منه في ال rose. نزيد نشوف منه راه كاين تاني عبايات pour enfants garçons، c'est nouvel arrivage، la nouvelle collection. راه كاين تاني اللي هكا les blazers، شوف كاين بزاف يحوسوا على les blazers d'ailleurs، راهم عندنا بزاف les couleurs. شوف وكاع les tailles presque حتى الكبار من الصغار كاع، عام عامين 3 سنين حتى ال 14 16. راه كاين تاني les ensembles هكا واجدين، شوف بيه بالتريكو. شنزيد نوريلكم راه كاين تاني هكا les baskets، شوفوا les baskets كاين في ال noir في ال blanc. كاين تاني هادو c'est la marque جونس، فيهم les pointures كبار، كاين cadet وكاين اللي جايين صغار. كاين تاني هادو les ensembles يجو هكا skaï و andin، يجو 3 pièces. كاين تاني هادو c'est des ensembles دخلو جدد، شوفوا pull مع la veste والسروال. نحلو 3:30 نبلعو حتى 9:30 تاع الليل. كاين تاني هكا هادو هما ال préférés، عجبوني بزاف. شوفوا شحال شابين و maintenir les couleurs تاعهم جايين شابين، وكي تلبسيه له هكا يبان وجهك. كاين تاني هادو، شوفوا 3 pièces. كاين تاني هكا des ensembles en skaï 3 pièces، بزاف تاني راهم.